أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أتوجه إليك بنبيك نبي الرحمن محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله
يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن الحسين، يا زين العابدين يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي، أيها الباقر يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد، أيها الصادق يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر، أيها الكاظم يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن موسى، أيها الرضا يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا،
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر أيها القائم المنتظر المجدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. اے میرے آقا اے میرے مولا امام زمانہ
ہائے میرے مولا آپ کو آپ کے جد حسین غریب کا پرسہ پیش کرتے ہیں۔ میرے مولا کس کس کا پرسہ پیش کرے آپ کی بارگاہ میں اے عزیز زہرا؟ ہائے قاسم گل بدل کے پامال لاش کے ٹکڑوں کا پرسہ، ہائے آن محمد جیسے دو ننھے ننھے لاشوں کا پرسہ۔ اے میرے مولا کیا علی اکبر کے زخمی سینے کا پرسہ قبول کرو گے مولا؟ ارے مولا ایک بوڑھا باپ جوان کے لاشے پر آیا، اے سینے میں برچی کا پل ٹوٹا ہوا ہے، میرا حسین غریب ہو گیا۔ اے آقا کس کس کا پرسہ پیش کروں مولا؟ کیا عباس کے کٹے ہوئے بازو کا پرسہ، کیا علی اصغر کے ننھے گلے پر سے شعبہ تیر کا پرسہ، یا میرے مولا سکینہ کے جلتے کرتے کا پرسہ، ہے یا ان تماچوں کا پرسہ، یا ان چھینی ہوئی گوشواروں کا پرسہ، ہے کانوں کی ان کٹی ہوئی لو کا پرسہ جن سے خون جاری تھا، یا ان چادروں کا پرسہ کہ جو سروں سے چھینی جاتی رہی۔ اے میرے مولا امام زمانہ ارے جلتے ہوئے خیموں کا پرسہ قبول کرو۔ اے میری شہزادی انہی جلتے ہوئے خیموں سے ارے پشتے ضعیف پر ارے جناب سید سجاد کو لے کر آتی رہی، یا پھر ان سروں کا پرسہ کہ جنہیں کاٹے جانے کے بعد نوکے نیزہ پر اٹھا دیا گیا، یا پھر میرے مولا ارے اس ایک سر کا واسطہ، اس ایک سر کا پرسہ کہ جسے نوکے نیزہ پر بلند نہ کیا گیا، عباس کا سر ہے۔ ارے جب بھی نوکے نیزہ پر اٹھایا جاتا تھا کہ جو نوکے نیزہ سے گر جاتا تھا، ارے لائنوں نے ایک رسی سے باندھا اور اسے باندھ کر گھوڑے کے گلے میں ڈال دیا۔ سارے راستے کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، سر عباس ٹکراتا رہا، زخمی ہوتا رہا۔ ألا ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون۔ پروردگارہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما، مومنین کی تمام جائز شرعی حاجات کو روا فرما، امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد وآله الطيبين الطاهرين۔